فاطمة الزهراء، couple مراكش والفائزه بلقب لاله العروسة الموسم 19، كتشارك المتابعين ديالها كيفاش دوزات عيد الاضحى وفين دوزاتو. صراحة كيف ما كتشوفوا، يعني جيت لفاس، دوزت العيد مع la famille والاصدقاء وداك الشيء. والبارح كيف ما شفتوا خرجنا كاملين، راه ما كانش عائلتي تما، حتى اصدقائي وداك الشيء. صراحة انايا كيفاش نقول لكم، انايا غادي تبداو تلاحظوا، يعني غادي نكون حتى مع اصدقائي بزاف، لحقاش حتى هما بحال العائله، فهمتوا؟ يعني عائلتي كتعرفهم وعائلتهم هما انا كتعرفني، فهمتوا كيفاش؟ ايوا صافي. كيف ما شفتوا، انا دابا اليوم راني عند وئام، يعني عطاتني الغدا، جيت انا وماما وخوتي وزكريا وداك الشيء. ايوا صافي، وهذا ما كان. وللاسف للاسف للاسف غدا غادي نمشيو لمراكش في الصباح. على حسب زكريا عطاوه يعني غير هاد 3 ايام، اما راه كنت غادي نبقى اكثر. صراحة الله، والناس اللي بغاو يشوفوني، والله غير سمحوا لي، انا ما كرهتش نشوفكم ولكن ما عنديش الوقت. ولكن ان شاء الله راه غنجي مرة اخرى، حتى دابا راه الحراره، يعني غنولي نجي وغنبقى مده اطول، وان شاء الله غادي نتشوف معاكم كامل، ندير معاكم شي بليصه، يعني شي بلاصة قريبه ليكم فاس ونتلاقاو.